غنتكلموا على كيفاش غنحسبوا النهايه ديال واحد الداله جذريه، ونقولوا فونكسيون راسيونيل كيفاش غنحسبوا النهايه ديالها في واحد العدد منتهي بطبيعه الحال. بعدا قبل ما نبداو خصنا نعرفوا شنو هي الداله الجذريه او لا فونكسيون راسيونيل. الداله الجذريه هي كل داله كنقدروا نكتبوها على شكل حدوديه على حدوديه، بولينوم شوف بولينوم، يعني النوميناتور غيكون فيه بولينوم والدينوميناتور حتى هو بولينوم. باش نحسب النهايه ديال واحد الداله جذريه اللي هي ناخذها هي الداله اف واحد العدد، الا كانت عندنا داله جذريه بغينا نحسبوا النهايه ديالها في عدد، عندنا ثلاثه الحالات. الحاله الاولى هو ان باش كيكون لنا يعني نبغى نحسبوا اكس هنا في دو اكس سور كيو دو اكس. الحاله الاولى قلنا هو ملي كتكون عندنا سي كيو دو اكس كيو دو ا، الا كانت عندنا نعوضوا ب ا كيو دو ا ديفيرون دو زيرو، الا كانت عندنا المقام كيخالف صفر. في هذه الحاله كتكون ليميت اف هكا اف دو اكس كتساوي بي دو ا سور كيو دو ا. دونك مره اخرى تجي تحسب الليميت، هاد الليميت هادي غير غتشوف المقام الصوره ديالو، الصوره ديال ا كتخالف صفر. شنو غتمشي تكتب؟ غتعوض وصافي. ناخذ المثال ديال هاد الداله هادي، غادي نعوضو نجيو نديرو هنا اف، غادي نجيو نعوضو في البسط، نبداو المقام اللي فيه المشكل. غادي يجينا شحال هنا الا عوضنا باش 5، يعني حنا بغينا ليميت اكس طون فير 5 داش اكس موان 3 سور اكس بلس 3. شنو قلنا؟ كنعوضو في المقام. الا جينا عوضنا هنا دابا شنو جينا 5 زائد 3، 5 زائد 3 هي 8. فوالا ديفيرون دو زيرو. دونك اوتوماتيكمون شنو غنمشي ندير؟ غادي نجي نكتب هنا 8 ونبسط، مبقاش نخمم شنو هو غيكون فيه. غتجيني هنا 5 موان 3 سي 2 sur 8 égale 1 quart. يا ربح سي بون. دونك دابا فتش ما كان عندي المقام ديفيرون كيخالف الصفر، غنمشي نعوض انتهى. دابا الحالة الثانية، نشوف الحالة الثانية. الحالة الثانية هي ملي كتكون كيو دو اي كيو دو ا ايكال زيرو اي بي دو ا ديفيرون دو زيرو. إلا كانت عندنا المقام كيساوي صفر والبسط كيخالف صفر، هنايا ليميت اكس طون فير ا، ليميت دو اف دو اكس طون فير ا كتكون عندنا هي لانفيني بلوز او موان لانفيني، على حساب دي كالكول اللي غنخليوها من بعد الفيديو اخر ان شاء الله، لان فيها شويه ديال غنحتاجوها حتى في لا كونتينيتي. المهم لان باقي نناقشوا هذه في الاتصال درس اخر، وغادي نتكلموا مزيان على هذه الحاله هذه. ندوزو الحاله الثالثه هي اللي هي غادي نناقشوا في هذا الفيديو هذا، هو ملي كيكون عندنا Q de A égale 0 et P de A égale 0. في هذه الحالة هذه عندنا مجموعة من الطرق اللي غنعتمدو عليها باش أننا، لأن في هذه الحالة شنو غيكون عندنا 0 في الوسط 0 في المقام، وحنا عارفين أن هاد 0 على 0 كنسميوها
قلنا ديجا شفناها، هي فورم انديتيرميني، هما أشكال غير محددة، شكل غير محدد. نزيدو هنا غير محدد. تمام. غندوزو دابا الأشكال الغير محددة اللي كتعطينا F0. غنشوف هاد المثال هذا به نبدا إن شاء الله. هنا بغينا نحسبو هاد النهاية هادي اسمها L1. L1 شنو؟ إلا جينا عوضنا في البسط في المقام، إلا جينا عوضنا في البسط جينا 1 أو كاري هي 1 موان 1 0، دينوميناتور 1 موان 1 موان 1 سي 0، دونك كتعطينا 0 في النوميناتور و 0 دينوميناتور. وهذا فورما ديتيرميني حذاري تكتبها هكا، متكتبهاش. دونك هذا يعني هذا ديروه غير عندك في الوسط وسط. واخا شنو غندير؟ خصني نزول هاد الفورما ديتيرميني، عقل اوتوماتيكمون تخرج لك الفورما ديتيرميني ديال 0 على 0. عندك دي فونكسيون راسيونيل يعني بولينوم على بولينوم. الحاجه اللي تفكر فيها وما تفكر في حتى حاجه اخرى من غيرها هي الفاكتوريزاسيون، التعميل. خصني نعمل باش اكس ناقص هذا اللي هنا. شنو هذا؟ واحد اكس موان زا، ولتحت حتى لتحت غادي نعمل اكس موان زا. مكيهمنيش شنو كاين تما، هادو دي بولينوم ساهلين انني نفاكتوريزيهم. اكس موان زا هادي راه باينه غتبقى هنا فوا ان، والفوق هادي شنو هي هادي ايدونتيتي روماركابل، غادي تجي هنا اكس بلس ان. هادي ايدونتيتي روماركابل هي ديال ا كاري موان بي كاري، هادي كتساوي ا موان بي فاكتور ا بلس بي. تمام. واخا غادي نجي عندنا في نوميناتور اكس موان زا وهنا اكس موان زا، دونك ممكن نسامبليفيه باش بهاد الاكس موان زا هذا مع هذا شنو يبقى لي؟ يبقى لي الفوق اكس بلس ان ولتحت شنو غتبقى؟ غتبقى ان. غنعوض غتجيني شحال؟ هي ان بلس ان سور ان اللي هي دو ثالث. نركبها هذا نسميوها L2. غنحسبو هاد لا ليميت L2 هنايا. الليميت كنحسبوها في 3. هادي باين واضح لأن فونكسيون راسيونيل. علاش راسيونيل؟ لأن إكس أو كاري موان 6 إكس بلس 9 هادي بولينوم، إكس أو كاري موان 9 حتى هي بولينوم. هادي بولينوم دوزيام دوغري وهادي حتى هي بولينوم دوزيام دوغري. واخا غير نعوضو 3. رو كاري سي 9 بلس 9 هاد 3 هاد 9 مع 9 هي 18. وهنا عندنا 6 في 3، 6 في 3 هي 18. 18 ناقص 18 0. دونك عندي في النوميناتور هذا وسخ بالنسبة غتجيني 0 فوق، وعاود إلا عوضت غتجيني 0. دونك هي اللي كنقولو اللي هي فورم انديتيرميني. دونك فورم انديتيرميني يعني ميمكنليش. هذا خصني نشوف كيفاش غندير نزول هاد الفورم انديتيرميني. واخا وشنو قلت قبيله هو انني دائما ملي تكون عندي فونكسيون راسيونيل شنو كنفكر ندير هو انني نعمل اكس موان 3 ولتحت حتى لتحت غندير اكس موان 3. واخا هادي شنو هي؟ فاش كتفكركم هادي كتبانش انها هي ايدونتيتي روماركابل حتى هي اللي هي اكس موان 3 او كاري، وهادي حتى هي ايدونتيتي روماركابل ديال اكس كاري موان 3 او كاري. دونك إلا عملت اكس موان 3 غتبقى هنا اكس بلس 3. فوالا on va simplifier, on va réduire par moins 3 x moins 3 غتبقى لنا هنا غادي نسامبلي on va réduire par x moins 3 غتبقى لنا هنا x moins 3 ولتحت باش هاد x moins 3 تبقى لنا x بلس 3. فوالا دابا نعوض جينا شحال؟ هي 3 موان 3 ولتحت 3 بلس 3. 3 موان 3 سي 0
وهنا جينا 6 sur 0 forme indéterminée non forme déterminée اللي هي 0 0 على 6 هي 0 très bien L3 شنو هي limite x tend vers 3 de هذه حتى هي fonction rationnelle fraction rationnelle ou la fonction rationnelle x carré moins 4x moins 5 واخا شنو قلنا اول عمليه كنديروها دائما اول حاجه نفكر فيها هي التعويض غادي نجي لهنا نعوض غتجيني 5 او كاري هي 25 بلس 5 25 بلس 5 كل اخر هنا 25 بين 5 او كاري بلس 5 هي 30 30 عندنا 6 فوا 5 6 فوا 5 هي 30 دونك 30 بوان 30 غتجينا هي 0 نتحسب كذلك 5 au carré 5 au carré هي 25 25 moins 5 c'est 20 وهنا غتبقى لنا 4 fois 5 هي moins 20 moins 20 plus 20 هي 0 0 على 0 فورما ديتيرميني كيفاش غندير نزول هاد لا فورما ديتيرميني ربطو معايا البال مزيان كيفاش كنديرو نزول هاد لا فورما ديتيرميني كندير ليميت دو x tend vers 5 ياك غنجي شنو قلت غنعمل x موان فين كنحسب لا ليميت x موان 5 دونك هذا كنجيبو هنا x موان 5 واخا هنا نخلي هذا هنا عاود هنا x موان 5 دايما هاكا واخا ربطو معايا البال مزيان هنايا شنو غنكتب كنجي كناخد هذا اللي هنا هذا كتاخدو كامل شنو عندك تما اكس كاري ياك لا انت دابا غتكتب غير اكس ياك وكنجي كندير موان عاود هنا غناخد هذا وغنجي نكتبو هنا اكس بلا الكاري حطو معايا البال الله عليكم هنا غنديرو موان واخا شنو غنمشي ناخد من بعد غنمشي عند هذا هادي 5 ياك كنجي كنقسم على هاد 5 هذا اللي هنا 5 sur 5 شنو تعطينا 1 5 sur 5 تعطينا 1 عاود غنمشي عند هذا عاود مرة أخرى هذا شنو هذا موان 5 موان 5 sur 5 هي موان زان ياك موان زان مع الموان اللي هنا هي بلوس 1 لازم يكون واضح واخا دابا عندنا x موان 5 وهنا x موان 5 غادي نسامبليفي هادي مع هادي شنو يبقى لنا limite x tend vers 5 égale non x moins 1 وهنا x plus 1 غنعوض غتجيني 5 moins 1 وهنا 5 plus 1 دونك غتجيني هي 4 sur 6 2 sur 3 هاد الميثود هادي يعني قاعدة اللي خدمت هنايا هادشي كامل قريتوه في الترونكومون مبغيتش نعاود نناقشو لان ممكن ترجعوا على ندير فيديوهات على هاد الفاكتوريزاسيون في لي بولينوم طاس ديال الترونكومون من بعد الا بغيتو تشوفو واخا نعاود نشوفو مثال اخر وغتفهموا علاش كنت كنقول لكم هنا غتفهموا علاش كنت كناخد هذا كامل كنقول لك هذا كامل كنكتبوه هنا كنزولو غير الكاري حنا غنفهموا علاش نشوفوا هذا L4 je pense L4 égale limite x tend vers 1 ديالاش 2x carré moins 7x plus 5 وهنا عندنا x carré moins 9x plus 8 نجي لهنا نعوض 1
غنعوضو باش في النوميناتور بقى. شوفوا ربما تكون عندي الحالة الأولى وغنحسب ما حاجة غتجي هي 2 fois 1 إن 1 au carré هي 1 2 fois 1 2 2 plus 5 7 وعندنا 7 fois 1 هي moins 7 moins 7 fois 1 هي moins 7 donc 7 moins 7 c'est 0. هذا النوميناتور فضيناه. واخا عندي هنايا 1 au carré 1 au carré c'est 1 plus 8 9 9 وعندنا moins 9 fois 1 هي moins 9 moins 9 plus 9 0 0 على 0 فورم انديتيرميني. واخا باش نديرو هاد الفورم انديتيرميني مرة أخرى كي قلنا غادي ناخد شنو قلنا إكس موان بلاتي نتوما غتقولو تفكرو إكس موان ياك وهنا غندير إكس موان نو إكس موان. واخا شنو كنكتب هنا هنايا غناخد كنجي نكتبها هنا ياك اللي عندي هنا كنجي كنحطها هنا ياك واخا صافي هادي هكا فوالا لا خليوها واخا ندوزو الدوزيام تاع فاكتور. شنو غنجيو شنو قلت لكم قبيله كناخدو هذا كيما هو هذا كامل كنحطوه هنا بلا كاري هذا كامل يعني حتى داك الدو اللي عندي تما غادي نجي نكتب هنا دو زيكس وغنحيد الكاري اللي كانت عند الاكس. هذا عاود عندي تما اكس كاري دونك غنكتب هنا اكس وغندير موان صافي. هنا دابا اش غندير كناخد كنمشي عند هاد سي روازيام تاعو اللي هو 5 sur 1 5 sur 1 شحال هي 5 نجي لهنا ونكتب 5 وهنا عاود 8 sur 1 8 فوالا اونغيدوي نختازلو هادي مع هادي شنو بقى لي قلنا ليميت x طون فيغ 1 وهنا قلنا 2x moins 5 وهنا x moins 8 عوض ما تجيكش الزيروات نعوضو غتجينا شحال 2 fois 1 هي 2 2 moins 3 2 moins 5 هي moins 3 1 moins 8 هي moins 7 donc c'est 3 sur 7 سالينا. جو بونس ساهل هكا يعني هادي هكا كيفاش كنزولو الفورما ديتيرميني ديال 0 على 0 في لي فونكسيون راسيونيل. من بعد غادي نشوفو كيفاش كنزولو 0 على 0 في لي فونكسيون ايراسيونيل يعني لي فونكسيون اللي كيكون فيهم الجبر اللي كيكون فيهم لا راسين. نشوف في الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا وهذا في الفيديو نتمنى منكونش طولت عليكم. تبارك الله عليكم. السلام عليكم.